والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله إذا الشمس كورعت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله تقليد جيد ومميز ما شاء الله. ممتاز ممتاز، بارك الله في عمرك حبيب الغالي. وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله أحسنت يا شيخ، بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. نعرة تكبير، نعرة تكبير، نعرة تكبير. تذكرة عن الجد الأكبر. وإذا الصحف نشرت وإذا
وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت بارك الله. وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس بارك الله بارك الله. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأنا تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم ما شاء الله. أحسنت وأجملت يا شيخ. عليك يا شيخ. وما